بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. بحبكم كتير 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 في الله. تعليقاتكم الجميله دايما على راسي وعلى دماغي، وكلامكم الجميل. شكرا جزيلا لكل حد بيدعمني وبيقول لي كلمتين حلوين. ربنا يبارك لكم يا رب ويجعله في ميزان حسناتكم. مش هطول عليكم عشان هو اليوم طويل والفيديو هيبقى شاق يعني. النهارده انا قلت هعمل معاكم روتين كده في المطبخ، هو شاق. بصوا انا بدات بان انا كنتش هصور والله، لان جريت كده الغساله وكنت عايزه اصبن واعمل وكده، وبعدين افتكرت فقلت اصور معاكم ونتشجع كده مع بعضينا. روتين شاق كده في المطبخ. جريت الغساله زي ما انتم شايفين كده اهيت، وهصبن الحيطان من وراها كده، واصبن الارضيه واصبن التلاجة والمطبخ والدنيا. بصوا الدنيا فله يعني. فقلت بقى الدنيا، بصوا المطبخ يضرب يقلب ازاي زي ما انتم شايفين كده الدنيا. بصوا انا كنت هعمل والله من غير كده، وبعدين قلت هتسلى واتشجع معاكم يعني. فبدات ان انا جريت الغساله وكنت هصبن من وراها زي ما انتم شايفين كده. بجر اهي في الغساله. هصبن الحيطان كده من ورا الغساله ومن ورا التلاجة وكده يعني. روتين بقى شاق كده عشان الشتاء طبعا بقى. زي كل سنه وانتم طيبين. كل الناس عارفه ان كل الناس بتعمل في الشتاء، فانا هصبن بقى. شايفين الارض عامله ازاي والدنيا عامله ازاي. فهصبن بقى الروتين بتاعي ده معاكم النهارده. اصبن الغساله، الثلاجه، هفرش المطبخ، اشيل فرشه المطبخ وانضف المطبخ من جواه وافرشه فرشه جديده تاني ونروق بقى الدنيا الحلوه دي النهارده. هنشوف بس كده. انا جريت الغساله اهوت، هصبن وراها الاول. هجيب بس الميه كده والصابون بتاع الدهون بتاعي. انا بجيب صابون للدهون كده عشان خاطر الخلطه كده من عند بتاع الصابون، عشان السيراميك طبعا لو فيه دهون ولا حاجه زي ما احنا شايفين كده. هو ما فيهوش، ده هي التعريجه دي في السيراميكا، بس انا برضو حبيت ان انا اعمله يعني. فهصبن الحيطان دي ورا الغساله وورا الثلاجه وفي الارض وكده، وارجع الحاجه تاني زي ما كانت، ونرجع الدنيا والمطبخ ده اللي هو يضرب يقلب ده. الميه بتبقى قاطعه كتير قوي اليومين دول عندنا يا جماعه، فالدنيا خربانه يعني. انا بالليل على فكره، بالليل خالص يعني لما الميه جت، فقلت اتشجع كده واعمل المطبخ معاكم واحده واحده كده. نعمل حته حته في الشقه، بس انا بدات بالمطبخ لان المطبخ هو اللي بيبقى فيه كل الكركبه يعني. فلما يبقى نظيف خلاص تبقى الشقه نظيفه. فهصبن بقى الحيطان بتاعه المطبخ وكده. انا بس هحط الميه والصابون وارجع لكم تاني اشوف احنا هنعمل ايه مع بعضين. شايفين كده يا جماعه، انا بجيب الازازه دي اسمها فولاذ. هي للبوتاجاز وللحيطان والارضيه وللسيراميك بتاع الدهون وللشفاط، عشان هنغسل برضو الشفاط ونغسل البوتاجاز. هي جميله بجد الازازه دي يا جماعه، اسمها فولاذ. جميله بجد. انا هجيبها بقى واحط فيها الميه دي سخنه على ساقعه يعني، مش ساقعه بس ومش سخنه بس يعني، خليط بين سخن وساقع يعني. بحط كده زي ما انتم شايفين اهو، واحط شويه صابون برضو معاها والسلكه بقى، والله المستعان. ادعوا لنا كده. هجيب بس الصابون بتاعي اهو، ده صابون سايل برضو كده. بحط برضو في قلب الميه كده الصابون والازازه. الخلطه اللي انا جايباها للدهون دي اسمها فولاذ. بصراحه ما شاء الله يعني. شايفين كده اهي، ريحتها كمان جميله. همسك انا بقى كده اهو، حطيتها في الميه وصبن بقى الحيطان كده زي ما انتم شايفين كده معايا كده. الله المستعان يا جماعه. دعوه حلوه من قلبكم بالله عليكم، ولايك حلو كده للفيديو. حطوا لايك للفيديو بالله عليكي. ساعدونا يا جماعه بالله عليكم، حطوا لايكات كده للفيديو، شجعوا الناس. ربنا يصلح حال الجميع يا رب، وربنا يقف مع الجميع. هصبن انا بقى الحيطان زي ما انتم شايفين كده. والله جميله يا جماعه الازازه دي، جربوها بصراحه. ما بتحتاجش مجهود. انت بتدعكي، بصي شايفه، بتدعكي كانك بتدعكي طبق او اي حاجه يعني، مش بتاخد مجهود ولا حاجه. والحيطه متطربه ومتبهدله عشان تبقوا عارفين يعني. فانا بصبن كده زي ما انتم شايفين. طبعا المجهود الجبار ده بيتعمل كل شهر يعني، مش لكن هي كل يوم في ترويق وفي نظافه كل يوم. بس المجهود بقى بتاع الجر والحاجات دي مش هكدب عليكم بيبقى كل شهر يعني، مش كل يوم زي ما انتوا. مش كل يوم هنجر بقى ونعمل الحيطان والحاجات دي، لا زي ما انتوا شايفين كده. والله بجد الخلطه دي جميله يا جماعه، جربوها.
هصبن برضو الارضيه. بصوا الارضيه طبعا بيبقى فيها برضو بعض حاجات كده من طبعا ركنه برضو شهر يا جماعه. نعم حبيبي حاضر يا جماعه. زي ما انتم شايفين كده بشوف برد على ابني بس كان بيندى عليا وصغير يعني فبنده بشوف عايز ايه. شايفين كده يا جماعه اهو، شايفين بصوا، شايفين دي تحت رجل الغساله كده. بصوا بتتعمل بسهوله ازاي بجد. الخلطه دي جميله والازازه دي جميله، جربوها. شايفين اهي في ثواني بترجع زي ما كانت، ما فيهاش اي حاجه اهي، مش بتحتاجي مجهود ولا اي حاجه. برده هغسل الغساله. خليكم بقى معايا للاخر عشان تشوفوا المنظر اللي انا فيه ده النهارده. شايفين المنظر عامل ازاي، جرى كل حاجه و هنصبن بقى ونغسل ونعمل. هصبن بس انا ورا الغساله واصبن الغساله وارجعها تاني واشوف هنعمل ايه تاني مع بعضين كده يا جماعه. برده معايا هصبن ظهر التلاجة برده جنب التلاجة كده، الغساله قصدي سوري معلش انا اسفه. صبن برده ظهر الغساله كده عشان لما ارجعها مكانها يبقى كل حاجه نظيفه ما فيهاش اي حاجه. يبقى عملنا النظافه يعني من جوه ومن بره زي ما بيقولوا، عشان النظافه بتاعت كل يوم دي بتبقى النظافه خارجيه يعني. فطبعا دي بقى اللي هي ايه، تنظيفه الشتاء اللي بيقولوا عليها بقى، او تنظيفه كل شهر مش الشتاء يا جماعه. والله بنبقى في الشتاء برده بسخن الميه وبنقعد نمسح بميه سخنه وكده. برده جنب التلاجة بتاعي جنب الغساله برده هصبنه كده اهو، ده جنب التلاجة. وكل حاجه عندي ابيض يا جماعه، غساله بيضه والتلاجة بيضه. فبنصبن برده كده زي ما انتم شايفين بالخلطه اللي احنا حطيناها مع بعضينا دي اهي، عشان برده تبقى كل حاجه كده حلوه يعني ونضيفه. بس ثواني كده هشيل الفيشه بتاعت التلاجة احسن عشان ربنا يسترها كده معانا ان شاء الله. احطها بس كده اهو. نكمل انا بس كده زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. دعوه بقى حلوه من قلبكم كده، وحطوا لايك للفيديو. الله يجازيكم عني كل خير يا رب، وشكرا جزيلا على كل تعليقاتكم الجميله. بحبكم كلكم في الله والله. اهو يا جماعه زي ما انتم شايفين كده. هكمل انا بقى بقيه الغساله بتاعتي والتلاجة والدنيا الفله دي، وارجع لكم بقى تاني نشوف هنعمل ايه تاني مع بعضينا. كده يا جماعه بعد ما صبنت الحيطه بفوطه بقى كده مبلوله، هقعد بقى انا ايه انشف كده اهو بفوطه مبلوله كده زي ما انتم شايفين. بصوا الحيطه ما شاء الله بتبرق ازاي يا جماعه، شايفين. وبرده ظهر التلاجة جنب التلاجة اللي انا غسلته معاكم اهو، برده بفوطه كده مبلوله نضيفه. اعمل كده عشان طبعا ما اكبش ميه كتير ونبهدل الدنيا والشقه كلها تتعمل. هي مجرد بفوطه كده، لان بجد والله الازازه اللي انا وريتها لكم والخلطه دي بصراحه ربنا بتشيل كل حاجه الحق يتقال يعني. فبصوا مش محتاجه غير ان انت بتعملي بفوطه برده كده يعني معجنتها كويس قدامكم بالسلكه وبالصابون وبالخلطه اللي قلنا معاها مع بعضينا. برده ظهر التلاجة اهو جنب التلاجة، مش عارفه مصممه على الضغط معلش يا جماعه والله اليوم شق بالنسبه لي يعني، دماغ سايحه اهو. شايفين كده هجيب حته ناشفه برده يعني حاجه ما تبص. اجهزه برده دي ممكن تبوظ يعني مش زي الحيطه، بس لازم ننشف كده جامد اهو. برده الحيطه كده شايفين يا جماعه ما شاء الله يعني الحيطه بتبرق الله اكبر عليها يعني. برده همسح الغساله مكان ما دعكتها كده الجناب بتاعتها والظهر يا جماعه. بعد ما خلصنا الظهر اللي ورا بتاع الغساله والتلاجة، راجعين بقى للظهر بتاع الرخامه بتاعتنا اللي احنا بنعمل عليه كل حاجه. فانا هشيل برده من عليه الحاجه واغسل الرخامه واغسل الحيطه اللي ورا الرخامه، ننضف كده بقى التنظيفه زي ما قلنا كده مع بعضينا كده.
هشيل بقى كل حاجه كده، هشيل الخلاط برضو بتاعي كل حاجه كده عشان هنصبن برضو الحيطان دي كده برضو هي نفس الخلطه اللي قلت لكم عليها يا جماعه، شويه الصابون على شويه الفولاذ، شايفين كده هنصبن اهو مسكت الفيشه اللي هتيجي على منه اهو يا جماعه زي ما انتم شايفين كده. اغسل الرخامه بتاعتي كده والحيطان اضافه بقى كلها النهارده كده اهو شايفين كده يا جماعه. والله بجد الخلطه دي يا جماعه مش بتبقى عايزه مجهود، بصوا هي مجرد ان انت بتدعكي كانك بتدعكي حاجه كده. برضه هنغسل الشفاط ونغسل البوتاجاز، خليكم معايا عشان في خلطه جميله قوي انا هعملها دلوقتي للبوتاجاز غير الخلطه دي خالص، عشان الحوامل بتاعه البوتاجاز. خليكم بس معايا كده مكملين الفيديو للاخر دول، ركزوا بس معايا كده عشان هعمل معاكم خلطه كمان غير الخلطه دي خالص للبوتاجاز وللحامل بتاعه وللشفاط، عشان طبعا الشفاط عليه دهون جباره بصراحه يعني هو والحوامل بتاعه البوتاجاز. فخليكم بس معايا للاخر كده عشان تشوفوا هنعمل ايه مع بعضينا. يا رب النهارده روتين الشق ده يكون عاجبكم يا رب. ما تنسونيش بقى باللايك والاشتراك في القناه برده زي ما قلنا كده. هننضف برده اهي، مش بنكب ميه ولا حاجه، بفوطه بس كده بعد ما بندعك، لان بصراحه هي يعني هو نضيف الحمد لله، بس احنا بقى اهو لازم نتعب يا جماعه. هو الشعب المصري كده لازم نتعب بايدينا بقى يعني. شايفين اهو اهو نزل بس دي كده الجنب بتاع الرخامه ده كده، نرجع كل حاجه مكانها من جوه كده ومن بره، عشان حتى واحنا واقفين نشتغل نعمل حاجه نبقى حاسين ان الدنيا كلها نظيفه يعني. بتضرب والله ما شاء الله يعني. هعمل خلطه تاني خالص يا جماعه النهارده في الروتين ده برده النهارده، بس الخلطه التانيه دي للشفاط والحوامل البوتاجاز بس، ملهاش دعوه بخلطه الحيطان دي خالص اللي احنا عملناها. خليكم بس معايا في الاخر كده عشان تشوفوا انا هلمع بوتاجازي بايه وانضف الدهون بتاعته ازاي والفرن وكل حاجه. هو اليوم النهارده كله للمطبخ بصراحه، مفيش اي حاجه تاني. ده برده كمان السمنه بتاعي برده كده برضو لازم امشي عليه الدنيا كده لازم احس برضو ان هو نضيف من جوه ومن بره كده اهو. برضو كمان السمنه البلدي بتاعي، فانا بحب كل حاجه جنبي كده يعني بصراحه يعني. برضو كمان الزيتون برضو اهو، كل حاجه كده بحس ان هي اتلمعت كده واتنضفت اهو. القهوه ما ادراك ما القهوه السبرتايه بتاعتها برضه نلمعها كده يعني لما الشاي القهوه يعني، فبحب احط السبرتايه بقى كده واقعد. كل حاجه كده لازم تبقى نظيفه اهي تاني اهو. اهو يا جماعه زي ما انتم شايفين كده. ارجع بقى البرطمان تاني مكانه كده مكانه اهو. بس كده خلصنا الزيتون. بعد ما خلصنا الرخامه بالظهر وكله هننزل بقى على المطبخ بتاعنا الخشب برضو كمان ونغسله برضو كده زي ما انتم شايفين اهو. هنبقى كله بقى نضيف كده اهو. هو مطبخي خشب يا جماعه مش الموتيل يعني ولا حاجه، بس بصبره برضو وبنشفه وبتاكد ان انا نشفته كويس عشان طبعا الخشب ما يبص ولا يجرى فيه اي حاجه اهو. هدور عليه كله بقى داير ما يدور كده اهو.
خليكم معايا للاخر عشان تشوفوا الخلطه التانية بتاعت البوتاجاز والشفاط. طبعا انتوا عارفين بيبقى عليهم كم دهون قد ايه، وخصوصا الشفاط. يمكن البوتاجاز بيتغسل كل يوم، لكن الشفاط طبعا مش هيبقى كل يوم، فبيبقى عليه كم دهون قد كده. خليكم معايا بقى للاخر عشان تشوفوا هنعمل ايه برضو في الخلطه الجديده بتاعت الشفاط والبوتاجاز، بس بعد ما نخلص المطبخ كده عشان يبقى عملنا كله. اهو شايفين كده اهو يا جماعه، زي ما انتوا شايفين كده معاكم واحده بواحده. نخلص حاجه ونخش على الحاجه التانية، نخلص حاجه ونخش على الحاجه التانية عشان نتاكد ان احنا نضفنا كل حاجه. اهو اهو يا جماعه زي ما انتوا شايفين كده اهو. برضه هننشف بالفوطه وهننشف بحته نظيفه ونتاكد ان احنا نضفنا كل المطبخ بتاعنا من بره ومن جوه كده يعني. اهو يا جماعه غسلناه كويس بالسلكه والصابون ومنظف الدهون اللي انا وريتهولكوا ده برضو بالفوطه كده برضو مبلوله. بشيل بقى كل الصابون وهرجع اعيد عليه برضو بحته ناشفه. خليكم بقى معايا للاخر عشان تشوفوا مطبخنا ده في الاخر هيبقى عامل ازاي، وتشوفوا الخلطه بتاعت هنضف بيها الشفاط والبوتاجاز. خليكم بقى معايا للاخر. بس بالله عليكم ما تنسوا اللايك للفيديو، واللي مشتركش في القناه يشترك وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم مني كل جديد. يا رب اكون خفيفه على قلبكم وفيديوهاتي خفيفه على قلبكم. بحبكم كتير كتير في الله والله. ما تنسونيش بقى باللايك يا جماعه. انا هكمل بقى بقيه المطبخ بتاعي ده وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه في الشفاط والبوتاجاز بتاعنا والظهر بقى بتاع البوتاجاز والحاجات والباقي بقى كله في المطبخ يا جماعه. برضو انا فتحت من جوه وانضف برضو بقيه الحاجه دي عشان يبقى تنضف من جوه ومن بره، وارصه كويس تاني عشان يبقى غسلنا من جوه ومن بره ما فيهوش اي حاجه خالص. خلص انا بقى بقيه اليوم المتعب ده النهارده يا جماعه. بلمع كل حاجه كده من جواه ومن براه، المعه كده وهرصه تاني وارجع لكم بقى تاني نشوف هنعمل ايه في بقيه المطبخ النهارده. انا بس هخلص الحاجه دي وانضفه كده من بره ومن جوه عشان يبقى كله نظيف، وهرص الحاجه تاني فيه وارجع لكم بقى تاني. وصلنا خلاص يا جماعه للشفاط بقى. شايفين الشفاط عامل ازاي يا جماعه؟ شايفينه طبعا دي دهون. هو الشفاط بقى كده يعني مش هنحط بقى الخلطه اللي احنا قلنا عليها تاني. دي ميه سخنه هي بتغلي، الكاتل اهي يا جماعه زي ما انتم شايفين ميه سخنه هي بتغلي اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعصر في الميه دي ليمون اهو، ليمون اهو القشر برضه كده اهو يا جماعه. شايفين ليمون وخل وكربوناته اهو. شايفين بيضرب ازاي ولا لا؟ شايفين برضه شويه من السائل بتاع الدهون اللي جبناه للحيطان وللحاجه دي اهو. وهندعك بقى كده كده. شايفين على طول. بصوا بس الميه سخنه طبعا بقى. شايفين يا جماعه؟ شايفين على طول ازاي اهو، كانك بتمسحيه. شايفين الدهون اللي بتبقى صعبه وبنزهق، بس الميه سخنه جامد والله. معلش اسفه بس هي بصوا اهو. شايفين على طول اهو. شايفين احط انا بس شويه ميه ساقعه عشان مش طايقه بصراحه ربنا والله. بس الميه حتى صغيرين كده عشان مش قادره احط ايدي فيها والله عشان بتغلي. شايفين يا جماعه؟ في ثواني اهو. هي دي الخلطه بقى بتاعت الدهون بتاعتي، خل وليمون وكربوناته وشويه سائل من بتاع الدهون ده برضه اهي يا جماعه. بصوا في ثواني كانك بتمسحيه مش بتدعكي اهو. شايفين كده؟ برضه هعمل في الحوامل بتاعت البوتاجاز كده برضه الميه تكون سخنه بتغلي، وبرضه الخلطه دي هتشوفوا معايا برضه يا جماعه. وهتشوفوا البوتاجاز وانا بغسله برضه هي بنفس الخلطه دي اهي. شايفين كده اهو.
بس طبعا اهو بصوا نحط القشر بتاع الليمون ده في الميه وبرده بعمله كده اهو. قد ايه الليمون ده سهل يا جماعه. كمان لو غسيل الابيض في الغساله برده بتحط عليه حبه الحاجات دول، بس مش طبعا بقى مسحوق. المسحوق بيتحط مع الحاجه دي، مش بتاع الدهون يعني، مش الصابون بتاع الدهون. تحطي بس الكربونات والليمون والخل في الغساله. شوفي غسيلك الابيض بقى كده يشف ويرف، شوفي وشك فيه زي ما بيقولوا يعني. شايفينها بقت عامله ازاي؟ شايفينها هي كانت قبل الدهون كانت زي دي كده. شايفين دي ادي الدهون ودي الريشه. بصوا الفرق برضه هعملها قدامكم اهو عشان تشوفوا. بصوا كانكم بتمسحوها اهي. شايفين كده اهي، والله مش بتحتاج دعك، بس انا اللي بدعك يعني عشان اتاكد انها نضفت خالص. شايفين اهو يا جماعه. رجع جديد معاكم ولا ما رجعش؟ رجع شفاط تاني نضيف زي الفل ولا لا؟ اهو زي ما انتم شايفين كده معايا. هكمل انا بقيه الشفاط بقى بنفس الخلطه ونفس الميه اهي زي ما انتم شايفين كده. بصوا قبل وبعد، ده قبل وده بعد زي ما انتم شايفين كده. حطينا على الركنه بس الخفه وانا اعمل ده بقى. اي حاجه مفيش اكتر من كده. هكمل انا بقى كده وارجع لكم تاني. هجيب بس ميه، حبه ميه سخنين عشان الميه بردت مني. هجيب حبه ميه سخنين عشان اكمل بيها بقيه الشفاط. من كل الدهون اللي كانت عليه بصوا بسم الله ما شاء الله يعني طالع الله اكبر. انا هنشف كمان اهو قدامكم عشان طبعا شفاه بالميه النضيفه اهو. اهو رجع جديد تاني اهو، شويه ملح وخل وليمون وكربوناته وحبه ميه سخنه. طلع ولا اروع اهوت وكانه جديد خالص اهو. دي خلطتي في غسيل الشفاط، وهغسل بيها برده البوتاجاز والعيون بتاعته والحوامل بتاعته. خليكم بقى معايا لاخر الفيديو عشان تشوفوا المطبخ بتاعي بعد ما يخلص. بس محتاجه دعوه منكم حلوه لاني اتهديت بجد والله. النهارده اتهديت، بس كنت عايزه اوريكم النتيجه بتاعه الخلطه بتاعتي اللي هي للدهون للشفاط وللبوتاجاز. بس انا بعمل كده على طول. يا رب تعجبكم يا رب وتنور رضاكم وتجربوها وهتدعوا لي والله بجد هتدعوا لي على كم الدهون اللي بيبقى في الشفاط بالذات والبوتاجاز. مش عايزه اقول لكم يعني، فادعوا لي دعوه حلوه من قلبكم على الخلطه دي. بقى ربنا تقولوا كده ربنا يديها الصحه والعافيه يا رب. وما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناه. كده يا جماعه معايا، وده كان منظر المطبخ بتاعنا بعد ما خلص. بصوا بسم الله ما شاء الله عليه، الله اكبر عليه. والله اتهديت يا جماعه. بصوا منظر الغساله كمان لما خلصنا ورجعنا كل حاجه مكانها. انتوا عارفين ان احنا كنا مطلعين قلب المطبخ بره في الصاله، غسلنا الحيطان وغسلنا الثلاجه والغساله والرخامه وغسلنا كل حاجه زي ما انتوا شايفين. وشايفين البوتاجاز كمان اهوت زي الفل بالخلطه اللي قلت لكم عليها. شايفين الحوامل يا جماعه مفيش دهون ولا في حاجه، بنفس الخلطه اللي عملنا بيها الشفاط هي اللي عملت بيها البوتاجاز. شايفين بسم الله ما شاء الله يعني اهوت ما فيهوش دهون ولا في اي حاجه ما شاء الله عليه. غسلته بنفس اللي حطيته في الميه بتاعه الشفاط، هو نفس اللي حطيته في الميه بتاعه الحوامل دي. شايفين ولا في زيوت ولا دهون ولا في اي حاجه. بسم الله ما شاء الله يعني زي ما انتوا شايفين كده معانا يا جماعه. خلاص خلص المطبخ معانا من بره ومن جوه، وغسلنا برده روقنا برده زي ما كنتوا شايفين معايا. انا كنت مطلعه الحاجات دي كلها، نظفتها وروقتها ونظفت المطبخ ورصيته زي الفل، كل حاجه زي الفل اهي زي ما انتوا شايفين كده. يا رب يعجبكم يا رب الروتين بتاعنا النهارده. ما تنسونيش بقى باللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. بحبكم كتير في الله والله العظيم. ما تنسونيش بقى باللايك يا جماعه، بالله عليكم حطوا لايك للفيديو يا جماعه. انا شايفاكم حطوا لايك للفيديو. يلا اسيبكم برعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.